جيت نصاوب ليا واحد السيرو طبيعي ديال الكحبه اللي كتشدها الكحبه كتجيفها. غتجيبي هذا اللفت غتحكي هذه تتخرجي منها الماء ديالها، وغتخلطيها مع نص معلقه ديال الخرقوم عود وغتشربيها. وما تنسايش المهم عسلي شويه بسيله ولا هكا سكر باش يدوز لك، فهمتي؟ حيت راه شي شويه قاصح ولكن راه دقه بطله الكحل. وهذا ما تخطاوش. ها القرنفل حاولي ترطبيه في فمك، ترطب شويه وخلي حلقك يدوز منه حار وتحسي به باش يقتل لك دوك لي باكتيري اللي كيكونوا هنا اللي كيسببوا ديك الكحبه وداك الحريق اللي كيكون هنا. ها هي انا ما عسلتهاش باش تقتل لي دوك لي باكتيري.